كرموس كاين واحد الغلاء، يعني كاين واحد الارتفاع، كاين واحد فصل الشتاء، يعني يلا دخل فصل الشتاء ولا قبل؟ لا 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 لا، الكرموس كان يعني ارتفعت هذه تقريبا عامين. Normalement كيكون الاقبال على الفواكه الجافه عامة، ولاني نظرا لتاثر المواطن يعني بمجموعه من الازمات ومن بينها غلاء المواد الاساسية، يعني كاين واحد التباطؤ في الاقبال على المواد الجافه. واللي الحمد لله هذا اللي يمنع ان les clients يعني الرئيسيين كيجيو، لان لا يخفى على الناس الفوائد ديال الفواكه الجافه و surtout التمر في هذا cette saison هذا، في هذا الفصل هذا، يعني راه فيه عندها واحد الدور كبير هذه الفواكه الجافه، يعني دور في نشط الدورة الدموية، يعني في الفيتامينات، في البروتينات، في الكالسيوم، الحوايج اللي كيحتاجهم الجسم في البرد، يعني كاينين في هذه المواد الجافه. ومرحبا بكم. بالنسبة للمدة قطعك، بالنسبة للثمن واش تبدل؟ ثمن باش كنشوفوا تبارك الله بعدا داير انت بعدا طابي الاثمنه، الاثمنه راهم تما، يعني ما كاينش الانسان فين يتزعزع، يعني الثمن هو باين. لا لا باين، الاثمنه تقريبا مستقره اخويا، الاثمنه تقريبا مستقره، الى ما نقول لك انا الاثمنه متراجعه surtout في التمور. التمور راه الاثمنه مقارنة مع les années à l'époque كيما نقولوا، ماشي كاع غير في 2000 و 2000 يعني 2020 2021 كان الاثمنه شوية غالية على هذه بالنسبة للتمر. واليوم يعني التمور يعني كاين شوية واحد التراجع بالنسبة للثمن، ولكن بالنسبة للتازارت يعني الكرموس كاين واحد الغلاء، يعني كاين واحد الارتفاع، كاين واحد فصل الشتاء، يعني يلا دخل فصل الشتاء ولا قبل؟ لا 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 لا، الكرموس كان يعني ارتفعت هذه تقريبا عامين. الكرموس يعني طلعت واحد الطلعة مهولة، راه حنا surtout ملي كنمشيو للناس ديال الجملة راه شي اثمنه راه خيالية، والله الا خيالية، راه شي مرات كنضطروا ما نديوهاش، لان تيطلبوا لك شي اثمنه ما كتبيعش بها انت في السوق. مثلا نعطيك par exemple في نهار الخميس اللي فات بحال هذه تقريبا، والله الا السيد قال لي 100 درهم بالجملة، شحال غنبيعها انا؟ يعني كاين واحد الغلاء بالنسبة للفاكهه التين ولا الكرموس، وربما الزبناء ما كيعرفوش هذا الشيء. لا الاغلبية كيقول لك انت اللي مغليه، ولكن اليوم ما كيعرفوش، كيقول لك هو المدن هو السبب، المدن هو السبب، هو مولف مثلا تيجي وكيديها وكدير معاه واحد التنسومات واحد الثمن الاخر، تيقول ربما انت، ولكن لا هذا راجع للمصدر القلة. يعني هذا الكرموس نقول لك كاين القلة ديالها وتزايد الطلب، يعني حيت راك عارف دابا الناس ولاو كيترجع شوية للاصل، كترجع لل traditionnel التقاليد، يعني والحمد لله يعني التربة ديالنا ديال المغرب elle est vierge، مازال عذراء، يعني فيها كتنتج واحد المواد، واحد عندها واحد المنتوج اللي صراحة يعني هذه ماشي غير فريد من نوعه، يعني التربة المغربية يعني متميزة، يعني صراحة كدير واحد المنتوج يعني مقارنة بالمنتوجات الاخرى، يعني كاين الفرق، كاين الفرق شاسع. تحياتي لك، الله يحفظك اودي الحبيب، بارك الله فيك. ايوا كما تشوف راه الخير موجود تبارك الله. وكنحييك وكنحيي الجالية، و surtout الجالية في الخارج اللي كيسولوا علينا وكيسولوا عليكم، هذه تحية و dédicace ليهم مني ومنكم، لان كيسولوا فينا وكنشكرهم بزاف، واللي كيديروا فينا الثقة، وحنا ديما كنحاولوا نجتهدوا باش نجيبوا لهم الجديد. كنقول لهم من هذا المنبر شكرا، شكرا بزاف، لانكم كتجيو عندنا وكتساعدونا وكتموتيفيونا، يعني كتشجعونا باش اننا نكونوا عند حسن الظن الجميع.